هبلت وقصت حوايجي. هذه وراي، هذه وراي، هذه وراي. انا غيتولي بنتي، والله العظيم ما نواسي بنتي ولا نعدي بنتي، راهي تجيني سالمه وغالبه. انا المهم ما نحوش على بنتي برك، انا ما حسيت هذوك لا ميته ولا حيه ولا شا صاري بها. راني مبيته حيه، ماني ناكل طيب كيما ينحط كيما يتربت. راني مكويه على بنتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا عائلة سالمي مروة اللي راهي مختفية، راهي صار في 11 يوم. شيرة تقرا ما عندها والو. في عمرها؟ في عمرها عندها قريب 19، قريب 19 عام. ال 1er juillet يوم الثلاثاء اختفت، ما بان عليها تا حاجة، ما بانت عليها. اليوم رانا 11، ما كان والو. رانا غير نعاوسو طلبوا من السلطات ولا اي واحد شافها ولا يعلمنا، وماري مكوية عليها. راني محروق على بنتي، راني الليل ونهار ما نرقدش. في وجه ربي اللي شاف هذه الطفلة يبلغونا. وش نقول لهم، انا راني مكوية على بنتي، راني ما نتأمنش راسك، راني كيف في السبيطارات، راني ما نتأمنش راسك. يدخلوني ويعاودوا يردوني، يدخلوني ويعاودوا يردوني. في وجه ربي اللي شاف هذه الطفلة وشافها بنتي يقول لي بلغ لي ويعيط لي ويقول لي روحي دي بنتك ولا يدوها للشرطة ولا يدوها. اخر مرة قالت لي انا عند عمتي، هيا كي اتصلت بالهاتف صدتهم بالله. هيا من تما ولات نعيط لخوتها، نعيط لخواتاتها، نعيط لعمها، نعيط، ما كان والو. هذه هي اللي راني نقول بها، غير تجيني بنتي وصاي. ذو العائلة جوارينا ما سمعنا عليهم والو مساكين. هذه الطفلة راهي اختفت، راهي فيها 10 أيام ولا 11 يوم. اش نقولوا حنا، ان شاء الله بربي تولي لدارهم ان شاء الله باذن الله. حنا ما رانيش عندنا نطلبوا السلطات دير لنا حل، دير لنا حل هذه الدائرة، ماشي غير ليا الجاري وبزاف ناس. وانا محروق على بنتي وما عندي ما نقول، ما نقول، ما راني بحرت لي، هاي بحرت لي ولدي. انا ما حسيت هذوك لا ميته ولا حيه ولا شا صاري بها. راني ميته حيه، ماني ناكل طيب كيما ينحط كيما يتاكل. راني مكوية على بنتي.